السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أتمنى أن تكونوا بخير. المهم غادي نشوفوا إكزرسيس 2 في إكزامان داناليز نيميريك. بالنسبة قبل ما غادي نبدا في إكزرسيس 2 كاين بعض لي ديتاي خصنا نشيرو ليهم، بحال مثلا تيوريم دو كونفيرجنس لوكال وكاينه تيوريم دو كونفيرجنس جلوبال. المهم كيعطيكم واحد لا فونكسيون اف، من بعد كيعطيك واحد لا ميثود ايتيراتيف. ديك لا ميثود ايتيراتيف مثلا اكس زيرو، المهم ان بارتي دانترفال اي جي اكس ان ايكال اكس ان بلس ان. هذه هي الميثود ايتيراتيف، وكيعطي لك ديك لا فونكسيون كيقول لك اودي جي دو اكس ايكال شي حاجه. دابا هذه هي الفونكسيون كيتعطى في الاول، هذه نسميوها ميثود دو بوين فيكس. دابا هاد ميثود دو بوين فيكس اشنو الفرق بين هذه وهذه؟ يعني لا ميثود دو بوين فيكس يعني جي دو اكس ايكال اكس، هي الميثود دو بوين فيكس حيتاش اكس في هاد لوكا فيكس يكيفو انه اف دو اكس ايكال زيرو. في هاد لوكا اكس ايتان زيرو دو اف. هنا كنقولو بلي اكس ايتان بوين فيكس دو جي. دافي حيتاش هذا كونستونت تاع بوين فيكس. هنا اكس ايتان زيرو دو اف او بيان اكس ايتان راسين دو اف. مزيان. تيوريم دو كونفيرجنس لوكال. اول حاجه خاصك فيريفي دو كونديسيون. الكونديسيون الاول هو فيريفي بلي جي دو اكس ايكال اكس équivaut f de x égale à 0. هذه c'est-à-dire g est consistante. Deuxième chose, خاصك تفيريفي عاوتاني أن g prime de θ inférieur strictement à 1. هاد θ شنو هي؟ هاد θ إيتا بوان فيكس، حيتاش الحق غادي نعوض تيتا هنا، حيتاش جي دو تيتا إيكالا تيتا إيكيفو أنه اف دو تيتا إيكالا زيرو. راه هاد تيتا كتنتمي لواحد لانتيرفال، خصنا ضروري نلقاو تيتا تنتمي لواحد لانتيرفال نسميوها إي. مثلا هنا خصك تفيريفيي هادي وتفيريفيي هادي، هادي هي تيوريم دو كونفيرجنس لوكال. إذا كانت عندي جي يعني نقدر تفيريفيي بلي هادي انفيرو ستريكتومون ان، كنقولو بلي لا فونكسيون إي كونفيرجون. إلا لقيناها سيبيريور ستريكتومون أ كنقولو بلي إي ديفيرج، يعني لا سويت يعني هاد لا ميثود دو بوين فيكس إي ديفيرج. شوفو عندي جي بريم دو تيتا فالو ابسولي انفيريور أ، يعني هنا كنقولو بلي لا سويت إي كونفيرج. في حالة أنه إلا عندي جي بريم دو تيتا سيبيريور ستريكتومون أ، في هاد لوكا كنقولو بلي لا سويت إي ديفيرج. في حالة أنه إلا عندي جي بريم دو تيتا إيكال، في هاد لوكا كنقولو بلي جي لا ميثود دو بوين فيكس أو بيان لا سويت إي ديفيرج أو كونفيرج. في هاد لوكا كونفيرج، كاين كونفيرج دو فاسون مونوتون، كونفيرج دو فاسون اونسيل. فوقاش غادي نقولو بلي كونفيرج دو فاسون مونوتون؟ إلا كانت عندي جي راه تيتا قلنا لكم قبيله تيتا بارتي واحد انترفال إي. إلا كانت عندي جي بريم دو تيتا هي سيبيريور أ زيرو و انفيريور أ واحد، حيتاش أصلا هادي محصورة بين زيرو و واحد، هادي دو فاسون كنقولو بلي كونفيرج دو فاسون مونوتون. إلا كانت جي بريم دو تيتا هي محصورة بين موان زيرو و زيرو، غادي نقولو بلي هي كونفيرج دو فاسون اونسيل. هنا إلا كانت لا سويت يعني إلا كانت لا فالور ابسولو جي بريم دو تيتا سيبيريور ستريكتومون أ، دونك لا سويت إي ديفيرج. فوقاش غادي نقولو بلي عاوتاني إي ديفيرج يعني لا سويت إي ديفيرج دو فاسون مونوتون
où la suite diverge de façon en C. شوفوا إذا كانت عندي J بريم دو تيتا هي سيبيريور ستريكتومون à 1 راه هادي ديفيرج دو فاسون مونوتون. إذا كانت J بريم دو تيتا هي انفيريور à moins زائد عشان هي لا فالور ابسوليو غادي تولي ديفيرج دو فاسون en C. كيفاش نعمل واش دو فاسون اون سيل ولا دو فاسون مونوتون؟ شوفوا الا عندك جي بريم دو تيتا حصول يعني بوزيتيف دو فاسون مونوتون. شوفوا حتى هنا عاوتاني نفس الشيء بالنسبه للديفيرج، ولكن هذه بوزيتيف يعني دو فاسون مونوتون. الا لقيتيها جي بريم دو تيتا هي بنيجاتيف يعني دو فاسون اون سيل. حتى هنا عاوتاني الا لقيتي جي بريم دو تيتا يعني نيجاتيف دو فاسون اون سيل. يعني الا كانت بوزيتيف جي بريم دو تيتا لقيتيها بوزيتيف دو فاسون زد دو فاسون مونوتون. الا لقيتي جي بريم دو تيتا ان يعني نيجاتيف دونك دو فاسون اون سيل. غادي نشوفو التيوري دو كونفيرجونس جلوبال. قبل l'ordre de convergence. كيفاش ديتيرميني l'ordre de convergence؟ شوفوا راه ديفيرج لا سويت الا كانت ديفيرج راه ما فيهش l'ordre، ولكن الا كانت لا سويت كونفيرج راه فيها l'ordre. كيفاش ديتيرميني هاد l'ordre؟ اوكي الا حسبتي مثلا جي بريم دو تيتا لقيت بلي ايكالا زيرو، هادي لا سويت هي ايكونفيرج يعني عندك لا سويت بلي ايكونفيرج. هادي غتكون لوردر هو 2. إلا عندك جي بريم دو تيتا اي ديفيرونت ا زيرو، هنا غادي نقولو بلي لوردر دو كونفيرجونس هو 1. عقلو على هاد الجوج. إلا لقيتي جي بريم دو تيتا اي ديفيرونت ا زيرو دونك لوردر يعني لا سويت كتكون ايكونفيرج، لا سويت ايكونفيرج دوردر 1. إلا لقيتي بلي جي بريم ديال تيتا ديالها هي ايكالا زيرو دونك غادي نقول بلي لا سويت كونفيرج et d'ordre au moins 2. المهم هاد التيوري عاوتاني فيها دو كونديسيون. الكونديسيون الاول تفيريفي بلي كيلكو سوا اكس زيرو كي ابارتيان ا انترفال اي بلي جي بريم دو تيتا يكون سيبيريور ستريكتومون 1. الكونديسيون الثاني غتفيريفي لا ستابيليتي. الكونديسيون الثاني لا ستابيليتي هي باغ اكزومبل غادي ناخد هاد الانترفال اي هو ا بي. لا ستابيليتي هي يعني خصك ديمونطري بلي جي في الانترفال ا بي هي انكلي الانترفال ا بي. في هاد لوكا كنقولو بلي استابل دو ا بي. جي استابل دو l'intervalle AB. فيها دو كونديسيون، كونديسيون الاول كونديسيون الثاني. في لوكا الا ما عطاولكمش هاد الانترفال اي راه شي مرات نتوما اللي كتقلبوا عليه، يعني باش تقلبوا عليه غير كديروا جي بريم دو تيتا صار من واحد كيتقلب عليه صافي. هاد التيتا اللي هزيت هنا هي تكون حيتاش المهم اكس زيرو. السؤال الاول قال لك اودي لا فونكسيون اف قال لك تراسي لا فونكسيون اف. غادي ندراسي الكراف ديالها. قبل ما غادي ندراسي بعدا خصني نحط شي معطيات ضروري. واخا هي نورمالمون تستعمل كالكولاتريس باش ترسم ديك لا فونكسيون، المهم ضروري تحط المعطيات. دومين دو ديفينيسيون دو اف دي دو اف هو ار حيتاش x appartient à r exponentielle x هي définie sur r. مزيان يعني عندنا f appartient à c plus l'infini. يعني c plus l'infini شنو كنقصد بهادي؟ كنقصدو بيه بلي f est dérivable et continu. راه هادي f est dérivable حتى بلس l'infini حيت عندنا exponentielle moins x
اكسبونونسيال راه ديريفي حتى بلس لانفيني، يعني لا فونكسيون ما غاديش تحبس، يعني غير دير لي ديريفي. ندير ديريفي دابا اف بريم دو اكس ايكال 1 بلس اكسبونونسيال موان اكس، وعندي هاد لا اف بريم راه سيبيريور زيرو. علاش؟ لان كار عندي اكسبونونسيال موان اكس راه سيبيريور زيرو كال كو سوا اكس ابارتيان ا ار، دونك غتكون هادي بوزيتيف. مادام انه هادي بوزيتيف دونك اف اي كرواسونت. ما علينا، غادي نلخصو داكشي في الطابلو دو فارياسيون. نحطو اكس هنا، اف بريم لا فونكسيون اف عندي من موال لانفيني حتى بلس لانفيني. هادي لقيناها اف بريم لقيناها بوزيتيف كيلكو سوا اكس، اكس ابارتي ار، دونك غتكون هي بوزيتيف، يعني اف كرواسونت. مزيان. دابا خصني نحسب الليميت في الموال لانفيني و بلس لانفيني لا فونكسيون اف. في موال لانفيني شوفوا اكسبونونسيال في موال لانفيني مع هاد موا هي بلس لانفيني، اكسبونونسيال في بلس لانفيني هي بلس لانفيني، مع هاد موا تولي هي موال لانفيني، مع هاد موال لانفيني تولي هي موال لانفيني. في بلس لانفيني اكسبونونسيال موال لانفيني مع بلس لانفيني هي موال لانفيني، اكسبونونسيال في موال لانفيني هي زيرو. غادي نجي هنا نعوض بلس لانفيني، بقى لي بلس لانفيني في نهاية المطلب. صافي ساليت اف كرواسونت موال لانفيني بلس لانفيني. الا بغيت تزيدو مثلا كونفيكس و كونكاف، غادي نشوفو اف سكوند. اف سكوند هي تعطينا دي زيرو، تعطيني موان اكسبونونسيال اكس، هادي راها انفيريور زيرو. الا كانت انفيريور زيرو دونك اف هي اي كونكاف، اف اي كونكاف sur R. في حالة أنه لو كان اف سكوند هي سيبيريور زيرو غادي نقولو بلي اف اي كونفيكس sur R. صافي غادي نتراسي لا فونكسيون، غتولي لا فونكسيون ها غير الشكل المقرب وسط ناض اكس ايكغيك واحد جوج. هي المهم إلا حسبتو في موان دو غتلقاو كتنعدم هنا وغادي دوز بين 1 و 2، حيتاش غادي من موال لانفيني حتى بلس لانفيني غادي تجي هكا. هادي هي السي دو اف. بين لي هاد لا فونكسيون اف ادوي اونيك غاسين. غاسين هو الجذر، يعني الحل ديالها، يعني الغاسين هو انا ملي غادي نعوض اف مثلا غاسين مثلا اف مثلا ندير فيه 3 تعطيني زيرو، وحنا نخداو في تيتا يعني غادي ندير اف دو تيتا ايكال زيرو. شنو هو التيتا؟ يعني قال لك اودي بين لي هاد التيتا راها اونيك. كيفاش نديمونطري بلي انها اونيك؟ راه هاد البلاصه راه فين كاينه هنا هذه هي تيتا، حيتاش هاد التيتا الا عوضتها دابا في لا فونكسيون كتعطيني زيرو. حيتاش شوفوا هاد لا فونكسيون مثلا لو كان عرفت هاد التيتا شحال كتساوي غادي نعوضها في هنا، غادي نعوض في اكس بلاصه اكس موقف حتى نلقى زيرو. هذه هي غاسين دو اف، هاد التيتا سميتها غاسين دو اف هنا، يعني فين كتقطع مع لاكس اكس. دابا قال لك مونطريكو هاد التيتا هي اونيك. كيفاش نديمونطريو عليها؟ بدل انه عندك لا فونكسيون كرواسونت كوم اف اي كرواسونت دونك اف ادوي اونيك زيرو. قال لك اون ديدوير كو تيتا اي اونتر دو اونتيير سكسيسيف.
0 تيتا ابارتيان لانترفال اي ايكال ان بلس ان ابارتيان ان. هنا تيتا في كاينه، راه تيتا كاين في واحد، قال لك هما مونطريكو بلي تيتا راه بارتي واحد لانترفال اي، وهاد اي هي ان بلس ان مع ان هي ابارتي ان. افترضوا معايا لو كان هزينا ان هو 3، يعني غنقولوا بلي تيتا ابارتي 3 و4 ياك، حيت سكسيسيف هما سكسيسيف هي متتابعين، يعني الا هزينا جوج هنا غادي نهزو 3 هنا، 4 5 6 7. لاحظوا معايا فين كاينه تيتا، راه تيتا مصوره بين واحد و جوج، يعني دونك هي باينه، دونك اي او بيان تيتا ابارتي لانترفال اي اللي هي نيت واحد زائد واحد هي جوج. étudier la convergence locale. هنا طلبوا لنا la convergence locale ماشي convergence globale. عطانا لا فونكسيون اف راه كانت ديجا عندنا x 0 بارتي اي اللي هو واحد جوج جي اي اكس ان ايكال اكس ان بلس اي تي ميثود انتيغراتيف. انا كتبت على هذا الشكل المهم جي ان انديس اكس جي ان انديس 2 اكس. هاد 2 هادي وهادي سميتهم لي ميثود دو بوان فيكس. هادي تي فونكسيون بروميير ميثود دو بوان فيكس، هادي فيها انديس الاولى بروميير ميثود دو بوان فيكس اللي فيها انديس 2 دوزيام ميثود دو بوان فيكس. المهم غادي كونفيرجونس لوكال غادي نبين بلي جي ان لي كونسيستون، غادي نشد بعد هاد لا فونكسيون جي ان دو اكس هي ان بلس اكسبونونسيال موان اكس. عندي جي انديس اكس ابارتيان هي سي بلس لانفيني ار، حيتاش دومين دو ديفينيسيون هنا ار، و اكسبونونسيال يعني غير ديري ديريفي مع راسك حطيتيها حتى بلس لانفيني. جي بريم ديالها هي زيرو تقدر هي موان اكسبونونسيال موان اكس. غنبين دابا جي ا كونسيستونت شنو يعني جي انديس ان اكس ايكال اكس راه ايكيفو بلي 1 بلس اكسبونونسيال موان اكس ايكال اكس. هذه هي اكس موان نرد هذه تجي تولي هي موان زائد موان اكسبونونسيال موان اكس تعطيني زيرو، دونك إلا لاحظتو هذه هي اف دو اكس ايكال زيرو. مادام عندنا كاين هذه ايكال زيرو دونك جي ان est consistante. اوكي دابا غادي نفيريفيي الكونديسيون الثانيه. الكونديسيون الثانيه عندي تيتا ابارتير انترفال اي اللي هو واحد جوج. صافي جي لا فالور ابسولي ديالها جي بريم ديال في تيتا غادي نعاود دابا في تيتا ايكال شنو هي جي بريم دو تيتا؟ هي موان اكسبونونسيال موان تيتا تعطيني هي اكسبونونسيال موان تيتا. هنا كاين طريقه باش تخرج ديك موان اكسبونونسيال تيتا. دابا في نظركم شي مرات كتصدق شي مرات ما غاديش تصدق. دابا شوفوا عندي اف دو تيتا ايكال زيرو حيت ديجا ديمونطرينا عليها هنا. هي شوفوا جي انديس ان تيتا ايكال تيتا يعني كيفو ان اف دو تيتا ايكال زيرو. انا عندي اف دو تيتا ايكال زيرو شنو يعني اكس او بيان تيتا موان زائد موان اكسبونسيال موان تيتا ايكال زيرو. هي نيت بغيت انا اكسبونسيال موان تيتا غتولي هذه هي اكسبونسيال موان تيتا ايكال تيتا موان زد. متفقين؟ يعني هذه نقولوا بلي هي تيتا موان زد، وعندي تيتا هي محصوره بين موان 1 و 2. إلا نقصت واحد غتولي هي 1 تولي هي زيرو انفيريور تيتا انفيريور 2 موان زد تعطيني هي 1. هنا عندي تيتا موان زد. شوفوا تيتا موان زد اللي هي هذه هي انفيريور او ايكال واحد، ولكن غلط. علاش؟ حيتاش عندي انفيريور او ايكال، حنا بغينا انفيريور ستريكتومون 1. دونك هذه الطريقه ما غاديش تصدق، حيدوها نبدلو.
الطريقة الثانية دابا غير نقدر حيت غندير تيتا انفيريور تيتا اونتر 1 و 2. إلا أثرت غتولي هي إلا درت عليه موان تولي موان 2 انفيريور أ موان تيتا انفيريور أ موان زان. هادي إلا درت عليه إكسبونسيال تولي إكسبونسيال موان 2 انفيريور إكسبونسيال موان تيتا انفيريور إكسبونسيال موان زان. إلا حسبت هادي تعطيني شي 0.13 واقيلا. هادي إلا حسبتها تعطيو شي 0.3 شي حاجة اللي مهمة رانيش عارف بالضبط، تسنى نحسبوها. إلا لاحظتو 0.13 يعني هادي انفيريور ستريكتومون أ 1. دونك يعني هادي غادي نخدمو بهادي، يعني دونك جي بريم دو تيتا راه انفيريور ستريكتومون أ 1. مادام انفيريور ستريكتومون أ 1 دونك لا سويت هاد لا سويت اي كونفيرج. دونك هاد لا سويت اي كونفيرج دو فاسون غادي نشوفو دابا دو فاسون اون سيرو دو لا مونوتون. شوفو عندي جي بريم دو تيتا فين هي جي بريم دو تيتا. إلا عوضت فيها تيتا تاني هي موان اكسبونسيال موان تيتا، وديجا ديمونطرينا بلي اكسبونسيال موان تيتا هي محصورة بين هاد العدد هو بوزيتيف مع هاد الموان تولي نيجاتيف. دونك دو فاسون اون سيرو دوردر ديالها لوردر ديالها مادام انه لقينا بلي جي بريم دو تيتا ملي غادي نعوضو فيها هي اي ديفيرونت ا زيرو يعني دوردر واحد. لو كان لقيناها مثلا جي بريم دو تيتا غادي نعوضو تعطينا زيرو غادي نقولو بلي هي اي دوردر 2 يعني هي اي دوردر او موان 2. نشوفو الثانية جي انديس دو اكس ايكال هي موان إلين اكس موان زان. نورمالمون قلت لكم بي دي اف ديالها نورمالمون دي دو اف ديالها غادي يكون اكس موان زان هو سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. يعني شنو يعني اكس سوبيريور ستريكتومون ا 1. دونك دي دو اف ويا دي دو جي 2 دومين دو ديفينيسيون ديالها هي موان هي 1 بلس لانفيريور. نحسب جي بريم اكس تعطيني هي موان 1 sur x moins 1. دابا غنفيريفي كونديسيون الاول في تيورم دو كونفيرجونس لوكال. كونديسيون الاول هي جي انديس دو اكس ايكال اكس هي ايكيفو ان موان إلين اكس موان 1 ايكال اكس، يعني هي ايكيفو. غادي نحيد هاد الموا نردوها الاتجاه تولي هي الموا هنا، تخلي اكسبونونسيال تولي هي اكس موان زان ايكال اكسبونونسيال موان اكس. قارنو هادي بلا فونكسيون اف تولي هي غندي هادي تولي هي اكس موان زان موان اكسبونونسيال موان اكس ايكال زيرو. دونك هادي هي لا فونكسيون اف دو اكس ايكال زيرو. الوغ جي انديس 2 اي كونسيستونت. غنفيريفي كونديسيون الثانية هو جي بريم دو تيتا. غادي نشوف شحال يعطينا حيتاش تيتا بارتي لانترفال 1 2. جي بريم دو تيتا هي موان زان سور تيتا موان زان. هي هادي تعطينا هي 1 سور تيتا موان زان. غادي نخدم بنفس الطريقة اللي خدمت في جي انديس 1. غادي نشوف واش تصدق ولا ما غاديش تصدق. عندي شنو؟ عندي جي 2 دو تيتا إيكال تيتا هي تولي اف دو تيتا إيكال زيرو. عندي اف دو تيتا إيكال زيرو راه ايكيفو خصنا نقلب على هادي هي تيتا موان زان موان اكسبونسيال موان تيتا إيكال زيرو. هادي تولي هي تيتا موان زان إيكال اكسبونسيال موان تيتا. هادي هي نديرو لافيرس تولي هي 1 سور تيتا موان زان إيكال لافيرس ديال هادي غتولي هي اكسبونسيال تيتا، يعني هادي هي اكسبونسيال تيتا. نشوفو واش غادي تصدق بعدا ولا لا.
عندي تيتا اونتر 1 2 راه هادي او ايكال يعني ندخل اكسبونونسيال انفيريور اكسبونونسيال تيتا انفيريور اكسبونونسيال 2 اكسبونونسيال هادي شحال غادي تعطي؟ حسبوها 2.71 عطاتني 9 فاصلة لما نبدلو الطريقة صافي يعني لو كان غادي نبدلو الطريقة غادي نمشيو نأثرو هادي يعني نأثرو 1 سيغ تيتا موان زد بعد ما هادي صدقات صافي يعني هادي راه سيبيرو ستريكتومون أ1 دونك هاد لا سويت اي ديفيرج دونك لا سويت اي ديفيرج كيسيو 3 بغينا نديرو ليتود غرافيك تاع لا فونكسيون J1 حيتاش قالك بروميير ميثود دو بوان فيكس يعني لا فونكسيون J1 on a J indice 1 x égale 1 plus exponentielle x exponentielle moins x دي دو اف ديالها او بيان دي دو J1 هي R حيتاش exponentielle x définie sur R donc J indice 1 est de classe C plus l'infini la dérivée ديالها J prime 1 x égale 0 moins exponentielle x وهذه inférieure à 0 car exponentielle moins x supérieur strictement à 0 moins x supérieur à 0 quel que soit x appartient à R donc نديرو tableau de variation غتكون عندي هنا x G prime la fonction G من moins l'infini حتى plus l'infini la scène de G1 la scène de G prime 1 moins inférieur strictement 0 donc هذه la fonction G1 décroissante نحسبوا الليميت دابا الليميت ديال جي اف موان لانفيني فين هي جي اف موان لانفيني الا عوضنا اكس موان لانفيني مع هذه تولي هي بلس لانفيني اكسبونسيال بلس لانفيني هي بلس لانفيني بلس لانفيني هنا نعوضو هنا بلس لانفيني اكسبونسيال بلس لانفيني مع هذه هي موان لانفيني اكسبونسيال موان لانفيني هي زيرو تبقى لي ان تا رسمت شنو عندي؟ عندي جي ان من بلس لانفين حتى ان شوفوا ان هي هادي كتجي من بلس لانفيني مثلا ناخذ بعض النقاط الا خديت بعض النقاط غتجيني في 2 وعاوتاني بدات تجيني في هاد البلاصه المهم الشكل غادي يجي هاد الشكل نسميها y إيكال جي انديس 1 اكس دابا ملي كندير ليتيد غرافيك ضروري نرسم ايدونتيتي لا فونكسيون ايدونتيتي هي اكس المهم تجي هكا اكس وهو واحد الوصف هاد البوان هي اللي بغيناها هاد البوان هي تيتا وديجا كنعرفو بلي تيتا راه ابارتيان ا اي لانترفال اللي هو واحد جوج ليتيد غرافيك كناخدو حيت عندنا تيتا ابارتيان ا اي واحد جوج يعني سي تيتا ابارتيان ا لانترفال واحد داخله دابا نخرج من واحد حتى لجوج شوفوا من واحد حتى لجوج غادي ندرسو من واحد حتى لتيتا
تيتا نخرجوها. الو شوفوا تيتا الا خديت مثلا هنا هذه ماشي تيتا، هذه اكس زيرو، هادشي ديجا طورينا اكس زيرو، هادشي اكس زيرو كاين في لا ميثود انتيغراتيف في جي ان، وما طورينا اكس زيرو. هاد اكس زيرو هو انا اللي غادي ناخد اكس زيرو في هاد الحاله، انا اللي غادي ناخد اكس زيرو، اما تيتا راه ديجا تعطات، تيتا تعطات، ودابا لقيناها محصوره بين واحد و جوج. من جبناها تيتا جبناها من لا فونكسيون اف، ديجا جبناها من لا فونكسيون اف الاولى. دابا هاد اكس زيرو هادي تيسويت، حيت غادي نلقاو اكس زيرو، اكس واحد، اكس جوج، اكس ثلاثة، اكس ربعة، اكسيتيرا. اكس زيرو هنا غادي ناخدو مثلا، انا هنا ناخد اكس زيرو هنا، خديتوه من بين واحد و تيتا. مثلا الا طلعت اون فوا كنوصل للمنحنى اللي هو هذا، ها كتجيني هاد البلاصه، حيت دروا هاد ايكغيك هو بحال كيدير لك واحد يعني كيعكس، يعني كترجع للاكس ديزابسيس. ها غادي نرجعو دابا، غتجيني في هاد البلاصه، هادي هي اكس واحد، غادي نطلع عاوتاني نفس الشيء، غادي نطلع نوصل للمنحنى، هو ملي غادي نوصل هنا خصني نفوت هكا نيشان، خصني نتلاقى مع ايكغيك، وصلت هنا ها باك وصلت هنا نيشان، غتجيني هنا ها، هنا عاوتاني غادي نرجع، حيت لاكس هذاك هاد ايكغيك اللي فيها اكس ايدونتيتي ديما كيرجع للاكس ديزابسيس. غادي نرجع دابا، هاد نسميها دابا اكس 2. الا لاحظتوا درت اكس اكس زيرو، جاتني اكس واحد هنا، اكس 2 بديت كنقرب لتيتا، يعني الا رجعت عاوتاني زدت مثلا من اكس 2، شوف غادي نطلع نوصل لهنا، نوصل هنا، غنفوت غنرجع عاوتاني. دونك الا لاحظتوا باللي لا سويت هي كونفيرج، حيت اكس واحد اكس جوج اكس ثلاثة لا سويت هي كونفيرج في تيتا. دونك لا سويت اكس ان كونفيرج في تيتا. نفس الشيء عاوتاني سي اكس زيرو، دابا في هذه الحاله غادي ناخذ تيتا هي ليت، نحيدو علينا هذه. باغ اكزومبل دابا غادي ناخذ اكس زيرو هنا في هذا لوكا، دابا سي اكس زيرو ابارتي لانترفال تيتا خارجه دير. الوغ لا سويت شنو غتولي؟ الا كانت عندي اكس زيرو، خديت اكس زيرو محصوره بين تيتا و 2، غادي نطلعو شوفوا ها نطلع وصلت هنا، غادي نرجع هكا، غنوصل هنا، غادي دير برونجمون هادي، غتولي هي اكس واحد. نفس الشيء عاوتاني غادي نطلع، غنوصل حتى لمنحنى هو، غادي نرجع هكا نوصل هنا، غادي نزيد عاود برونجمون، هادي تولي هي اكس جوج. الا لاحظتوا عاوتاني كنقرب لتيتا، يعني فوقاش ما طلعت كندير برونجمون غادي ننزل، طلعت غادي ننزل، غتقرب لتيتا. دونك لا سويت كونفيرج فيغ تيتا. جيستيفيكاسيون ماتيماتيك، اصلا ديجا عطاو لينا باللي كاين عندنا اكس زيرو بارتيال، كاين عندنا زيرو اكس زيرو ابارتيال ا اي اللي هي لانترفال 1 2. خصنا نفيريفيو باللي جي بريم اكس زيرو راه انفيريور ستريكتومون 1 كيلكو سوا اكس زيرو ابارتي لانترفال اي. واش هادي فيريفيت؟ غادي نشوفو، شوفو عندي جي لا فالور ابسولي جي بريم انديس 1 اكس زيرو هي ديجا حسبنا باللي عندنا موان اكسبونونسيال موان اكس زيرو، هي اكسبونونسيال موان اكس زيرو، هادي انفيريور ستريكتومون 1. شنو كتعني هادي؟ الا دخلنا عليها اي تولي هي موان اكس زيرو انفيريور 1. attends, il est de 1 égale 0. Donc هذه تعطينا بلي x 0 راه supérieur à 0. Donc هذه فيريفي كيلكو سوا x 0 supérieur strictement à 0. وحنا خدامين في x 0 ابارتي غير لانترفال 1 2، يعني هذا الانترفال راه كاينه في هذا الانترفال، حيت هذا الانترفال هي x 0 ابارتي r
plus étoile. دونك هاد الكونديسيون فيريفي، يعني عندنا بلي عندنا جي بريم انديس 1 اكس 0 inférieur à 1 quel que soit x 0 appartient à l'intervalle i. الكونديسيون الثاني هو غادي نفيريفي لا ستابيليتي. لا ستابيليتي هي نفيريفي بلي جي انديس 1 l'intervalle 1 2 هي انكلي l'intervalle 1 2. هذه هي ستابيليتي. مادام انه لقينا بلي جي اي كرواسونت او بيان دي كرواسونت، يعني غادي نديرو l'intervalle جي 2 جي 1. إلا حسبنا هذا نلقاو غادي نعوضو تولي هي 1 بليس اكسبونونسيال موان 2 وهذه هي 1 بليس اكسبونونسيال موان زاد اللي هي شحال؟ 1 زائد اكسبونونسيال موان 2. المهم 1 زائد اكسبونونسيال موان 2 تعطيني شي 1 فاصلة 13 وهذه تعطيني 1 فاصلة 36. دونك إلا لاحظتو هذه راه انكلي على الانترفال 1 2. دونك جي 1 est stable de 1 2. يعني هنا فيريفينا لا كونديسيون دو كونتراكتون، هنا فيريفينا لا ستابيليتي d'après le théorème de convergence globale أن la suite est converge. La suite est converge vers θ quel que soit x0 à partir de l'intervalle i اللي هي 1 2. 4 قال لك اودي غادي نحسبوا لو نومبر ديتيغاسيون بار لا ميثود دو بوان فيكس. عطاو لينا توليرونس اللي هي 5 فوا 10 على بويسونس موان 4 وعطاو لنا بلي اكس 0 ايكال 1. دابا خصنا نحسبو اكس، عطاونا اكس 0 ايكال 1. اوكي المهم من بعد في لا ميثود دو ترابي مشيت في لا ميثود دو بوان فيكس شنو عندي اكس في لا ميثود دو بوان فيكس عندي اكس 1 plus 1 moins xn راه inférieur à k à la puissance 1 sur 1 moins k fois x1 moins x0. حتى لهنا مزيان. بعد انه بغينا نحسبوا لو نومبر ديتيغاسيون، راه لو نومبر ديتيغاسيون خصنا نشوفوا ايرور، يعني خصنا نشوفوا ايرور هو inférieur à 5 à la puissance 10 fois 10 à la puissance moins 4، يعني خصها تكون هذه inférieure à epsilon تولي هي k à la puissance n inférieure epsilon fois 1 moins k sur la valeur absolue de x1 moins x0. المهم ندخلو انين نشوفو البلايص تولي انين epsilon 1 moins k sur x1 moins x0 il est k fois n. غادي نجيب هاد k، عندي k هي الماكس ديال جي بريم دو اكس في الانترفال. فين راني خدام؟ في الانترفال 1 2. k هي الماكس la valeur absolue G', il y a la première méthode de point fixe. هذه ta méthode de point fixe. فين راني خدام؟ في الانترفال N2. مزيان. ديجا حسبنا بلي J بريم 1 2 x لقينا هي موان اكسبونونسيال x، يعني J سكوند x هي اكسبونونسيال موان x. إلا حطيتو هادي سوبيريور زيرو حيتاش عندي اكسبونونسيال موان x هي اي بوزيتيف. دونك طابلو دو فارياسيون خدام في لانترفال 1 2، ماشي غادي نحسب لكم الموان اللي فيها حتى بليس لانفيني.
1 2. هنا عندي لا فونكسيون جي سكوند جي بريم. جي سكوند لاسين ديالها لقيناها هي بوزيتيف، دونك هذا تكون كرواسونت. خصني نحسب دابا في الجي بريم في الليميت 1. جي بريم اللي عوضنا فيها تلقاو هي موان اكسبونونسيال موان زان، وهذه نلقاو باللي هي موان اكسبونونسيال موان 2. فين هي الماكس ديال جي بريم؟ هي هذه الماكس ديالها، ولكن ندخلو عليه لا فالو ابسولي، تولي كا ايكال اكسبونونسيال موان 2. صافي. المهم لقينا كا. دابا بقات لينا نحسبو اكس واحد، حيت باش نعوضو في هذه، حيت شتو لي غوز راه كاينه ديجا، ها هي اكس واحد ناقص اكس زيرو، بقات لي اكس واحد. اكس واحد هي جي اكس زيرو. علاش؟ لان اصلا عندكم لا تربيتو دو بوان فيكس، عندكم جي انديس اكس ان ايكال اكس ان بلس ان. إلا عوضنا فيها زيرو غتولي عندي هي هذه، المهم واحد إيكال، وعندنا هي هذه تولي هي ان بلس إكسبونونسيال موان إكس زيرو هي واحد. المهم تعطي لكم وقيلا شي 1.37. المهم غادي نجيو نعوضو في هذه، غير نعوضو نقسمو على هاد إيلين كا، يعني نقدر نجيبو هاد إيلين كا هنا نقسمو عليها نلقاو ان، نلقاو 3.37 ان انفيريور او إيكال ان. دونك ان إيكال ان هي، حيت هادي سيبيرو ستريكتومون ا 3، يعني ان سيبيرو إيكال هادي غتولي هادي هي 4. المهم ان إيكال 4 إلا ما درتش شي غلط. نشوفو سانكيام، ندير لكم بتيت رابيد هنا لا ميثود دو نيوتن. إلا عندكم الجي إيتين اف إيتان فونكسيون كتعطي هي الأولى، والجي هي لا ميثود دو بوان فيكس، دونك لا ميثود دو نيوتن هي جي إكس إيكال إكس موان اف دو إكس سور اف بريم دو إكس. هذه هي لا ميثود دو نيوتن. تلك كتكون اف بريم دو إكس إي ديفيرونت ا زيرو. أوكي؟ مزيان. هنا بالنسبة هنا ان وهاد الجي اكس ان تولي هي اكس ان بلس ان ايكال اكس ان موان اف دو اكس ان سور اف بريم اكس ان. وديما في لا ميثود دو نيوتن لودر دو كونفيرجونس هو 2 ديما هادي. اوكي دابا غادي نديمونطرو على السؤال اللي طلبوا لينا هنا. عندنا الجي، عندي اف دو اكس كانت ديجا المهم 5، اف دو اكس كانت ديجا عندي هي تعطت ليا هي اكس موان زان موان اكسبونونسيال موان اكس. إلا درت ليها في بريم دو اكس شنو عطاتني؟ هي 1 بلس اكسبونونسيال موان اكس. مزيان. دونك غتولي جي انديس 1 اكس ان ايكال هي اكس ان موان اف دو اكس ان سور اف بريم اكس ان. هذه هي الميثود دو بوان فيكس، دونك كتولي هي اكس ان بلس ان ايكال هي اكس ان موان شنو هي اف اكس ان؟ هي اف اكس ان هي اكس ان موان زان موان اكسبونونسيال موان اكس ان. اف بريم دو اكس ان هي 1 بلس اكسبونونسيال موان اكس ان. دونك هذه هي لا ميثود دو نيوتن، هذه هي لودر دو كونفيرجونس هي 2. صافي هادشي اللي كاين. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.